المرأة حزنها أقوى، المرأة ألمها أقوى، عمقه أقوى. الرجل ترى حتى لما يصير له حدث هذا شغال. بس ترى نحس احنا احنا تحسون أدري أكثر من نحس ترى أتكلم إنه عقلانية الرجل أعلى من المرأة، هذه ما نختلف عليها اثنين. الرجل عنده عقلانية يقدر يدير في نصف المشهد أو في الألم أو في الوجع، يقدر عقله شغال. المرأة وقت تأثير الألم المشاعر شغالة. عرفت الفكرة وين؟ وش الفرق يعني؟ مو بأنه القضية في الشعور، قد يكون شعورها أعنف وأقوى وأألم في أمور معينة مثلا خيانة وغيره وكذا، وكلهم يحسوا